تيمس فليدين وسادرار نميديا وإذا كذا غادي يتبعن سريد داكينيا ذي فيسبوك هذا ونيني الزول فلاوي نصوف يسوان اما كنت زرام نتبع إيسالن نتبع يعني لا يضرون دي ثمورت إن من دنت فراني ناقيا قلاغ نغالد سريد ماس سعيد لاكود نكينيا إيوا كنا داون دنفك إيق موضان لاكود نخدم يتصلتنا يوت الاناليز غاف ثفرانين إيق عداد دي ثمورت نلزايا ريويد تيديك حملن تسرتيت إيق بغان أزران دا شو قدرون دي ثمورت سعيد الزول نصوفي سي الزول صونيا زول ودا نسلم سعد روقاتي الهنيه تنميرث ما كنت زريضه ما كنت زران يير كليا الجزائريين ذاك النيا عدانت ثفرانين فغند موضن وطاس ديلان بويل غفاين يقعدان يضليا نزراير كل داك النيا كبار انترنيا نوصل للنيا اغلنا ولا فلان ديوان يقعدان دام زويرو ميال تيكلت يبويا ثفرانين ناقي مسوازن 603 تغيوانين إيه غاس ولما مدن كرهن لو فلان ماشا يظل يسبقند ذاك النيا اذ نتيق قوان اذ نتيق جهدن دي تمورت اولا الغرب دونك شاد نفراد دروني فونسيونال وزميرات باز نديرو بزران مساعدين الفلانين اما دي الولاية النظام الولاية عطرف لي ريزو سوسيو دون ان بيريود دو فوت وقال لي الوالدين وفان النمبر دانسكري وفان وقال 468 قالوا فان شحال الفوتان سي 100 مع بلوس هكا 689 ايه دونك النمبر دو فوتان يغلب النمبر دانسكري داخل في شي ديكتورا دونك واش بعد تستنى ريفيرونس مي ساكين عندنا في لأن أنا دي ولاية باريس زعما تفضيلات ولاية 200 دوف لي ميتير اللي كينسكري الفيشي إلكتورال لا ولاية 200 دوف غنفهم النمبر دابيتون كيداير. نعم. دونك زعما ويكي درا ليكونوميك يا مدرا لا بوليس دي كور كونستيتيي فان ديفونسيون دا تروح نتاع تحسب من تما مفوض انا افانا مع ايران دي. مي ساكن ساب بلا تهضر شي زعما كدير لنا حكومة القبائل كشي طاح ارجيون هذا شي طاح سيرفيس لان لي سيتويان تاع كومام شي طاح ديرونمون لي زيليكسيون دافعوا نظام في هذوك الارض عاد كي هو ما كيبغوا يو تاع الدايت تيبغوا لك لا سورتو دي زوزون عاد فوالا دغان نزراد نكوني عيني داغي شغبان داكيني دي كسدران ميديا دايني دي حزن غا ثمورت القضايا اللي هاد المسلي غا فتيزي وزوف قايد ثوبيرت اد نشد بو مرداس دا ماك ليلى وماك ايه اما كنزراد سود ماغلناو اكبر لو اف اف اس نعطيني غالن ان ملايين يطف امكان ويسقوس نعم كان ويس 64 تنقيضين كيكيان كمان زمرس ندينا هكا نغل الصوات توغاش ما قلا كبر لو ار سي دي نتا يسعى 37 اكاكيان قدم ناخذ كوكيل اغناو ساكين مالا الولاية الساسي او نيفو ناسيونال هكا كي نوطنو اللي عرفاس اللي عرف سيدي على ساكين مازال سنة في 1990 على الساكي وكنا على الساعة الكرا مازال قدام مصدر على لطيفة خاطر بني راه غادي يهضر ما كاين ولا دي ريزولطا بلي لي اف اف اس ندور تموت القبايل الساعة 12 دوز ابيسي لي سيدي الساعة 8 اون دور تيريتوار تموت القبايل دونك داكشي كي كيزبدني ما خاطر عملت دي سيليكسيون اون دور لا كابيلي عاست فاستين ريفيرونس ابار شي طاح ارجيون لا بين لي زوطار ولاية بور ما سي با اون ريفيرونس ما راه ترفضها فساكيد لا لعيبة دي والكدا ولا لا فلان يقدروا شي سلي بوس افوتي. نعم تولى تم غير ثنيا يدبن قبرنكار وزرانا اسك
بغيت الولاية النظام بغيت دي زيتيديون فوطين وكذا عمرنا عينات وفنسي وقلت روح اسم الولاية اليوم وفهم دي كارت سيدي فاكين دي كارت دو فوا نعم الجوفي دونك بلاص تفضل ريفيرونس السيجارة هو نعود نديرو كيف النظام سي تلان تكرا التماوين مع النبا سعيدة داغنيا تيبواضي نعطي كولين لان تهجن ماشي اين اغراد نجبد الولها سيزين بربر يديزكان ذي بقايت ذي الجوايه نوقاس وهمن يوك اميك يقعدا وكبالو يغان ديزينا مدنا كرتورات قرن اميك ذنتا يقولي تورا عطيات النظام قبل نعدل المساس قالت الحاجة داعا الفوطة كي دي ميليتار لا ريجون دا تغطى تاع لي ميليتار اتصل ديفيرونس يخدم ما نخدم كيوت تغيوانت امي عكولن امي عكولن يعدى ليها فلان في الكازيرنا اتفضل دي الاربعة يعدى ليها فلان في الكازيرنا اتعدي الطراوات الفريحة يعدى ليها راندير في الكازيرنا دونك ميم لي فوا كي غنوند تراويو فازا لي ميليتير كاع وزعما كيشدو ولا ميليتير غادي يوطيو نيفولو كوزار باش يتعنا تمثال خاطر تصل لي فاكتور ديك الشمون دا نظام لا ديسيبسيون زعما نهضر في لي سابور مي لي ميليتير كي تغطينا كذا عندنا نود اين ستو نوتر فاصون دو فرونتي زيد عمر تبواضي فهذا وفين دي نوتر استوس امشي كونفلي دي شي سي طابع لي ميليتير يا لي ميليتير غتفصل بغيت تغطي دو فوا غادي يوطن غورس غادي يوطن فيوتال كونسيس بار كوبيراسيون هكا هذه خاطر تيكونوا دارت وهما اكينين جوج تفكر تو بارتيسيباسيون اكينين تبوك دي جو بورس باش تبع كيف بالطونتويت اميك دين توليا نعم شوف تبوا انا مشيت ساكن دي شيف داشي كامل ديالنا au niveau national يعرف تخدم اون اناليز après ça c'est parce que j'ai passé le système magicien et au cas d'après des astuces خدمه باش تكون في دي شيف نعم تنمرتيك دغا نخدم داطاسيس كاسيتن نفكا داطاسيس لنو قبل تيفرانيناكيا وإذا كيشينان أنعدي ولاش وين يقعدان ديكسن ماد تيمناضين أندا نخدم الحسابات هذي عدي ونكبر ذا كبر نظام يقعدان وداغن ما نزمر نفكاوال غفيونا تنسمى ناس القدافي القبايل وقيد ماس اسماعيل ميرا يقطفن تم 35 سكواسن تا غيوات التزمات اتاني سكواساكيس القدران سيدي ربوين غزر غراميك اتاني يوفي يتاخا ماشي نتيك تاخرن ولا شويني تيدي فرنان وزر غرام اميك 35 سكواسناكي غنتا كمكانيس ولا شويني تيحوزان ولا شويني تينولاد اسكواساكي غتان يفاغي جامكانيس يون ياري لليين باش كيفرا كان يسمع البيرا زمزية ناس تاني كزون يكرت غيوان يكقارن بليا ذنو حالات سبدل سمع البيرا امومون دوني يا كيسمان وغال دنتي نسا غيوان تزمان وروح عند دي مونانس دي زانديبوندون تيفيكسن خاطر تشكل دي فولونتي تشكل اللعبات دي كونديدا كاريتي زمرن كنقارن هذا روفيرسي ليكواسيون زيد تبع الميرا لي كونكيرونيس سي لو اف ام اس لو ار سي دي تسمعت الديسكور الصحي او نيفو نوفو لوكال بلي هذا سي دي بارتي هذا سي دي فوندر واش شو تسنو فيها لا واحد بوتيت اوسي دو فيها كونكيرو اساكي دي مولين دي روح الكسن دونك هكذا مع السينار بلي تشكل لي فولونتي باش كاين لي كونديدا كاليتي لي كورومبي تصوح واحد السن نعم سورتو داك المغرب القبائل زمان دلوغان السؤال باغ اكزومبل مونان ماشي كان هذا سمع الميرا نعم داك باغ اكزومبل او نيفو دو تيزيروزو وحبيت من قلال لي مونان عدا دي فغوان تاع الزوج لي زانديبوندون عدا خاطر زعما واش كاين السلام في الوالدين يتسدو
خاطر يقدر يشوف انا راه ديالو اما الفغير un citoyen يقال خصو لي زانديبوندون سي كيما avoir des chefs ça par exemple des réseaux ça des listes يمونن على لي زانديبوندون قاعدين نعم دغا قلا شفيض سعيد ديميد نبوي يومينا مس صالح حمل نمسلايد في كاز تترا غف مسوها بيت منقلات إلي ندير يلا زوج خبر نوغرا وقدر سلك تقدوت لو سي دي اسكو ساكي هاتان وحدس دي مزيريك ناضي للي نيغاس على حسابك تشيني ذاك دار راه يعدي نغدا مدان إفرا فوطين نغرا فرنن إمدانان ينا يدالا وها بيت منقلات ذنكني تيدي سبدل ذلو يغسيدي أرا خسير نمدن نوالا بليك ذاك النظام إيد درام وها بيقعدان وحدس ماشي ذاك هذا اللي يغسيدي إيد فن تاغيوات تيزي وزو Voilà, c'est un métier. En fait, ça nous a fait une guidette زعما على نيفو اورغانيك انسان اول انسان تاع سيد الحاجه انا البيراميد ديالنا السالكيه هذا الفهم ديال النظام اللي بليكون نعم حكم الطاش سي المير دارجيسون c'est un maire d'Alger qui s'est présenté en 2012 et pour la majorité absolue au nom de l'MPA. C'est-à-dire, même si il y a des gens, avec la Sénat, avec quelqu'un, nous avons été menguidés. En 2012, et pour la majorité absolue d'Alger Centre. À Maroc de Younes, il y avait un ça. Nous connaissons l'MPA parce qu'Alger Centre, quand même, avec un vide, politiquement, c'est rien. Est-ce que c'est bien, l'État Hakim Tash, Hakim Tash, donc Khazal qui est indépendant, c'est la distance, le hat de El Sahara, en tant qu'indépendant, il peut 5000 voix. Khazal, 5000 voix en tant qu'indépendant. Le MPA, ça nous parle en 9e position, c'est le dernier avec 114 voix. C'est que l'MPA, quand on rachète à un moment donné, quand on rachète pour l'MPA, pour l'MPA, pour Hakim Beltash. On a fait le Fessékia, puis le Hakim Beltash, puis l'MPA, il y a le Hakim Beltash. Mais c'est comme ça que nous avons été menguidés. Puis les rapports de droit, il est ingérable. Les profils c'est un profil qui répond à des aspirations de la population locale au niveau des urgences. C'est-à-dire peut-être assez des candidats à l'échelle des syndicalistes, mais ça a une spécificité de la ville des urgences, quelqu'un qui est charismatique, qui a un charisme pour gérer. Il a précisé que le budget, c'est énorme. En plus, c'est des urgences. La société, la population, la vérité des urgences, elle a pas. Donc, mais tiens, il y a un coup de main, par rapport à des profils des autres artistes, tous venaient, c'est un incarné. C'est-à-dire, c'est donc, on a dans les conjonctures, ça a un vrai conquête. Les partenaires avec des listes, avec tout le reste, c'est des listes faites. Voilà. Je suis dit, on a le niveau de désillusion. هكا مثل دغني طاسيك سوها من دي بوغني دي تغيوان بوغني دي لويزا حنوني قعدان لويزا حنون تاكي لويزا حنون نعطيك الساعة وقارون je pense تغيوان بوغني 2005 2012 إصلاحات بيراندي après c'est la même personne qui est devenue l'UFFS. Mais il faut que le monde d'Indes, il y aura l'UFFS pour des raisons vous allez. Donc, cette la population, je pense que c'est bon, politiquement, que c'est un vote de sanction.
Donc, quand les partis atteignent, ça a damé à cité, ça a damé à bébé, ça a damé à l'indien, la population, elle a opté, il faut partager, il faut le magie. خدمة طاوة de sanction. C'est-à-dire, la lecture بالنسبة للخدم، خاطر مرات ولا sur le plan organique، الشباب قدام ما يساهم هو. نعم. السجن تسوي لك ليسلاتيف هو ستان بونus. ستان بونus دون توجور سي داني شوف دونك ولا شو نقص الساعات لكن ولا راشي يبزدا تايوان بونus تطاوي سانكسيون خدمة لي بارتير الحل يا كان تايوان نولا يومينا نبغي اكلي لوكد حميد فرحونن اكلي سقات دولا ايوا كنا دمسلاين غافي وخبر الوففاس الناد ذاك نخدمن القديش يلهن دوك خبر كيني غدنوثني راه يعدين نولا ذاك النيم ثاغيوانت نات محمود بلو سيدي يقعدان مانا قلا دي فرحونن داغني لا قدات بو يوسف اعدى لو سيدي ام كاكا لا ذاك تاهوري تورا الشباب ما تنطفي الشباب يفرحون نعم تنطفي الشباب سمسنا الشباب اللي فاس يفرحون ومن في القديش كابين ديس أطلعنا عطاس لي فاكتور كلاف لا موبيليزاسيون نعمل في كوين فوق ويتابع على بارتي بارتي كل يوم كاينين كتدار بها فاس العادية ترى الوقت يدير قام دير تحصل بدا زماننا لي سيكل يموت يعدى ودير راشد تفضل بلا بيرسون لا par exemple concernant Bled Ouada, il y a un problème. Je pense la liste FFS Ignagat Mahmoud أبدا مزورة معنا نخدمو ليست النظام اسمو دوكا أنا كيف باريني وحس ستا باريناج ولا أنا لا محسوب لنا المخابر نوعين باريني باريني باش عندنا أنا الفيرسيتي قاعدة بدأ تنظرني ما تفضل ديز اكتيفيتي زعما الدنيا راحت دمير طايزة ذاكي ولا غاية لاكتيفيتي بوليتيك تخليها فاس كنقاد محمود الطريقة كنا العشاء كيسين كنا العشاء السنة الديسكون كيف تسير الكوانات نعم دونك مالا كنبغى كينيا مازال سيروا نقول الفراني أتستهزالو نعم صح خاطر ديك ولا عندنا فتح فيسبوك والسعر وقعوا النتيجة سمحي سعيد دقما النتيجة شحال تيكال تورا اوغالن إمغناسن تناغن دي فيسبوك ماشي دكونار خاطر وجه اليوم بايزون اليوم انا ضوايا وين تفوتن البزين مازال قليل البورسونتاج البزين تفوتن قليل دونك لا سوسيتي اللي حوايج كان تغيوات العشاء تنقول الواد خد دي بوا يسمع انت الواد ديال راشد وتراجع في والله كيزيد في توالد دونك الواد يقدر ماشي فيسبوك يتصل الصبح حتى مدي لان هذا يكون يسكت بينكم اي بروغرام هذه ياخذ دونك كونسيرنون داون تفرحون vis-à-vis de la société, je pense que le FFS, organiquement, ça va sympathiser la région. Là, c'est à eux de la stratégie, peut-être pas la cinquième. Le RCD, on a fait un zberadat, on a fait un fait ou il a changé. Donc, c'est une stratégie des facteurs d'efficacité en dehors de la politique. Quand on a fait de cinquième, l'indépendant de la Chine, ça a été similaire, sont crédibles, mais politiquement décidés. Donc, on voit un الدبدور اللي كان سوي السبعة أكاد يتسالي شي طاح يروح تدلس. أما هذا بالو يولد ديك الشم هذا اللي عاد روبلاسيون 5 مينوت واحد 7 سنين كان هو الكابيتان ديكيب افيك ليكسبيريونس. اللي بارتير حتى هو اللي يون يقيم في البيرو هذا هو الشيخ بريمير. الناس يدعو قابلو تتسلسل تدلس. هذا الحرفيين هذا غير مدن. Donc, on a chacun dans le sage. Donc, les partis politiques, il a répondu à ça, je ne sais pas où tu as droit de te dire, tu fais ça au large, oui, après, nous, on a dit que tu dis, tu vas dire, on a dit,
Donc, dans le حضر ماشي dans تسويقي الوظائف لا سوسيتي اللي بوليتيزي ماشي هذاك الشيء تاعي اللي تسافر ولا ولا شي ساعة نعم كيفك هذا ديكا ماشي مثلا في جينيرال خاطر نحن نهضر شوف من كلين دوالا دوين نهار اللي تغمسة ذاك الطس يشابه ديرو خدمة نعمل بويد العباد مازال مشابهين صبار مازال برنامج وميريتينا لغاية التدريس هذا شكل يسوهم داغن يعني سالي نظن تغيوت الأربعة نتيرثن عندي قاعدة مثلا ذو هايم نتيرثن تغيوت الموندة عدان تفت donc 2007 2012 les RCD qui atteignent 2012 2017 les FFS dans le monde de l'année زعما مدينة نوغالا تمر اللي كان يبوني بلا population حتى لا يفكر الوزارة حتى ديك صارت لي فيريفي باسكو زاد بلي مالوريزمون تحس فاطاس بلي لي سيت اوفيسيال دي باردون كي كان دار لي زانفورماسيون دونك نسيا نوع لي زانفورماسيون على الألمانية طلب لي سيتوين بوتيت تمزور كاع الفوت دي ميليتار باسكو زاد الأربعة سان كازيرنا اللي تمزورون في السنة يمشي على الأربعة أكن ولا لي رياكسيون يدير بلي ستا فوت دو سانكسيون يخرج هذيك بان نجيو اللي عندنا كوبل ولينا نعاود خدمنا فوت سانكسيون دونك سي دو فاكتور اسمها خطر الدينار يطغي وقت الأربعة اللي عندك كيكادو يفادان يكون مقرر عادي يكون زمون أن سانديبوندونس نفقرو نكني غاسهات نكن كي خماغ تمغلينو ني غاسهات دموسون المعك ذو نضاد إمي نثنو فرنا رانا نسني مدني لقات بويكوتين ولا قرا غنتروح مرت فرانين ولا شوي ديفغان حاشا ويد نسن كان يقروح نفوطين في اللاسن دايما عدام كي تصور النظام الماك n'est pas sur le Volcan, mais le manque depuis sa fondation est toujours le Volcan. Donc oui, il se votait. حتى ذا العام كيف وين يستولين الرمز الفلاني فرنسا لا راي دفاع. هذا وين يتغوطي والشكرا حتى نعم بدأت سبعة سجل أربعة كان كا سرعة محسوب أكيد قاعدة كبيرة من البويكو دونك يمسدعو فوطين على دونك لي ميليتان دي فار فوطين نعم في السنة النظام أكن ولا حتى قد حصلت عني بلي 2012 2017 باش تصل هذا تاع تقريبا نعم تقريبا نعرف نعرف لاباريس باش حال بعدا يمسد رايس أكن ولا في الديتاي نظام كاع الدنيا dans l'armée, il me dit qu'il y a un travail de sanction. Parce que l'RCD, XAT, le montant, 2007, 2012, FFS, 2012, 2007, pour les non-auteurs, énergènes, d'autres, donc ils ont opté pour ça. À partir de là, il me dit là, concernant RND, FLN, les choses sont calmes, il me dit là. Parce qu'on a une grande au niveau. Donc, تقدر نقول احتمال أتساحب لي فاي. دونك دا الشكل دونك نعمل تصدير فاكتور ونزمير إلا خاطر نعمل دقرا وشو ولا كنا حوايج واحد دي جو نكون خدمين ناليستو فوق مي تم غريبو بليستا طابين سونكسيون إكدا دي الأربعة ديالات. هكاك. تنميت نولد أغني أوانيك نعلى ولاية توفيرت ولا شب سلاي فلاس ساكينيا ولدين ولا دي فيسبوك يعني سلان عندي قلاوس خراب نتنكولين نوفران دينا كان يدلان تزغرا شوالات يدلان لندي رافور دي توفيرت ودغا منو ذا يوكنا نولي يقمض نكينيا ودنو فارا يسالنا يدينا شحال لي تبوي توفيرت انوي قعدان دينا وزاغاكش ما ساعد يساليا كينين غلا وزي عارف يدي نعرف
malheureusement, les chiffres, Facebook m'a donné une information. Oui, chaque partie a un bureau au niveau où il y a des chargés de communication, des informations qualité. حتى السكر زاد بلي ولا خير كبدنا بارزون باغ اكسبيرونس ولا خير تولي وين عند زي فيسبوك قالت بلي دون تيل فيل ديال صارون محسوب لي بيرو دو مي جوست دي فوتوني جي المهم يا كاين دي ليجيسلاتيف دونك بنت تولي وين قريبي تولي تنتيزو يزعم فيها دي زين انك بدا سكر تضرب Donc, l'information bouge pas, mais l'essentiel des toilettes de virus, et qu'il y a un animal, soit de soit de FFS, un tour qui est définitivement donc, qui fait que ce soit, par exemple, Malatafon, donc, tout virus. صافي لي فلان لابيول لابيول صافي لي فلان يغلط ساعة 14 سيج ايران دي 13 سيج ابري لي اف اف 6 سيج سي كوا سيج دي 5 دونك زعما كاين مرات واحد بايزو غيواني صافي لي اف اف 6 5 دي 6 سنين Donc, là, qui dit, on a, محسوب ذلك يعرفوا لك له بروبليم بس يعرفوا لك يهربوا. تبي تابيسينيو. عندنا وظهرك بريزون فقط سيز ما بدنا وقد تدركم قال المرقوا هذا المرض زين. لو ما تاع نورمال. Donc, voilà, donc, فمسرح وسندبر ليسونسيال. يكفى ناكي كما كداير. وكاين هذا في المسا دي توبيرز ماشي كيسمع ياخذ ما عندي في كل ايغا دائما لي فيسبوك كطرف على ريزون نزول دي ميتي من نزول دايما مي ما فوق هذا ريزلتا نزول ايغا دونك سي عاد نسال معدل ولينا لو كانت تحسبها شحال قمذا نيك شمن على الزغوه ايوا كنا تحضرني صوره خدمن تمليليني تخدمن اتفض اكثر بوذاك تنفرنن نعيتني يختار ندي تفرادني ناقير هذا هو كذا عندها حتى نروح الشمال عندها عندها الثقه حتى لا كاينين نخدم لي صوتي ديال بروكسيميتي فلا مسؤولة نحمل الشعب ورحنا غورس نعلم إذا الساقي تمزوالو خاطر هكذا سوتي كنا دي لوبوزيسيون قد غادي يحكموا به ديال الناس ما فيها دي زيليكسيون تو ليبوكريزي كالك بوان باسكو يا دي بارتي محسوب ويكلو صوبنا لها موبيليزي بولا شارنا ديسان زعما تصحاني السواق يتفنا 4 دي فوطو مع 5 تتشاري فيسبوك يخلي نقرا الدنيا سواء القهوة وكتفلا نقرا بالشابي ونقرا محل السوق نقرا دايما كيستلمان ديال بزاف دي باينس بغيت من هاد موبيليزي تسفعنا غير خاطر عندي فيسبوك هاكي فيسبوك هاكي زمانات كيلخنك أقليد العرس زمانات كيلخنك مين أقليد الموت نيرا ولذلك ما نتسكن حضارة هادي الموبيليزي هذا الساكي الساكن résultat بانت الساكن ما يدي لنا كينيا جو سو لا بروميير فورس نعم ما يدي لنا كي موبيليزيا ما يدي لنا كاين ميتين نوع بعض خويا ابا دا ريزولتا ديال الحاجه نيضا خاطر ديال الحاجه هذا زعما دير ابيسي في الفوت بارابور ا لا بيرسون الوحده مي ابيسي سي ان فوت بوليتيك لكن ديما كتحسو فهمتي هكذا مين الديفايو sur l'électorat APW et les deux failles. Donc, il y a la chose madame que le خدمة APC لكن الفوضى حتى المساهمين على المسافرين على المسافرين. Mais le vote APW c'est un vote politique. Voilà. إلا يون أخبر وقيم تيرني نوزكا نيمان نعلو فران مستقبل وقد يون أخبر دمينوث
هكا ماشي قصايقي ايدي نولفا ماشا نوالا باللي كثان يسعى مكان يبوي ديمانيس ثان يطف مكان ويس قرادنا ويس 3 يسعى 71 مكان يطف دي ثغيوانين وزري غرا ما قلا مدن عيان ديك خوبرني نزيك بغانا بدل بغانا هادي لي ومينوث ناغدا شوت نيستاوضون غروياكي اتانا في لو ام بي ا كبان عمرا بن يونس يتبعت لو اف اف اس اتان فيرس 62 كيجي الصوات يكسسم كان يسي لو ار سي دي لو ام بي ا ماشي قصايدي يدينو الفان ولا نتا اتان يبوي دام كانيس دكونار نتسرسيس ماشا نوالا ويا داكاكي اوغالن غادفير مكبر نجبلا ولاش تشو اكسا وديبويا راه عطاسي مكان ينوم يتساوي مكان ويس 4 ويس 5 اثن تقرايا كيني يوغال غادفير لويزا حنونا ما كاكيد النيض كبر ني خدامنا ني ماهلين ويداك داغني ولاش ما تنتوالير كسكواس 92 لان كنار ماشا ما داوض تيدت ما داوض تفرانين ولاش شو اثني دي الصحن ونزرا داغني دا شو السبب ويا تمسيتنا على ريسبونسابيليتي ويتيلا لا ما يدري نظر مسألة شبه كان يمان كيكس ممارس المستقبل لا وين تدي خلقه إذا جاء فلك وحوايج الفلانيين جوج 14 ملي ليزيكسيون بريزيدونسيال يقول لك دي كونديتا نورمالمون ولا روحنا ريبريزونطون روحنا نستعفوا دونك حوايجنا كان ان كونديتا اللي يفكروا بلي مازال مازال ساكتين دونك بدا كيما قالنا دكتور بلعيد يفكروا بلي هما ما جيناش يخدم هذا ساكتين ماشي كان المعارضين كذا نعم ولا دكتوراه بويد لو اف اف اس تندكش من عارو كبرايا لا تمثال ديس المستقبل هذا فلاس المغرب غير حاجه هذا باش تفكر دي شي فرقه او نيفو ناسيونال هكا دونك المستقبل اكيد خطا شاك فوا الحوايج اللي نطلع الفرص 2005 بغيت لا فانا المستواتير اللي ترواسيام فورس بريكسيت يقولوا يساعد ميم با دو بارلمونتير au niveau européen يقولوا يساعد ميم با en 2012 وين دوت من هذا الحوايج اللي عمرها بن يونس دونك وصلت الترواسيام فورس فهمتي Donc c'est indiqué, que cela a été c'est la troisième force politique en Algérie par rapport à la déchets en 2012. أصحر الأمور ديال الحاجة نظام خاطر هذا في كيراميد الشيف باغيزون السونتر دالجير اللي حاكم بالطاش بدا يكراسي لانكارو ماشي هذاك راه شرح سون باغيزون ميم بي عادي باسكو أبار أثني غيتساوي ميم مثلا وانا الموسم قبيل Alors, Ben Younes, il a fait un recrutement massif, SMIAD, ministre du Commerce. Donc, c'est un niveau national, c'est à travers le contenir, qui a fait un recrutement. Après, il y a un ديال الشهرين ديال الطاووسي en France, elle est مجدلة ضرب. دايا نعم يبان نسن في داخل قني كنا نفقد الشنيز. نفقد الشنيز دونك ماذا ما كيتنظر المستقبل المطلق فايل يكشف دات ما تولات الكيد أطابر حتى زرع كي تانيك بارلمونتير باباس من زرع نكون في الانبيان عندي بوي راسل حتى نقدر نخلق عند فورم سوسياليست أبرا اسمح وجهنا بارتي بوليتيك وإحنا المستقبل في العساكي ماذا بطل الغشير باغ المستقبل législative عندنا يساهم السير وطلع في المستقبل وطلع في خلق الزراعة باسكو سي ان اونسيان ميليتون باسكو طلع ساعة لورا سي انترا سيستم انجاجي وطلع في الناس فوالا زعما زمان ديال زعما أطاس دي ديسيدون هكذا لا ندير فاس باغ ديسيبسيون نعاود الدينار نعيشو زعما جواني المستقبل زعما الناس دارو بالخالد
دونك او فون ماشي المستقبل كي ساعه بروغرام داير من امريكا دول القبائل بلي داروا ولا فاس ولا سيديا يكتسكن فلوس يدي يساوي كذا النظام اتعرف باغ اكزومبل على كابيتال سينيا لي كونتي تاع لي بي ا هاك سي دي ديسيتون دو فاس نعم وي يمكن هذيك الكابيتال سي اون فورماسيون vérifiable parce que c'est des ex-militants du FFS. Soit par déception, soit de l'حساب النظام كل يوم تنقص الطيس. Mais ماشي خاطر يكتب dans le niveau national نيران اسمع ضالع تخدموا. Une analyse avec Malatoualia l'État guide. C'est qu'en en 2002, ça la force politique est d'effectuer le bon en Europe de Younes de la police spéciale de Charles Assad et Harigi. نعم. كيف خاطر هذا يعدى عندي يعدى دي ميشلي. فين ميشلي نعمل ركب خاطر دينا سننت ميشلي يعدى دي. ترى ميشلي ترى ميدا ترى دي مستعسرة دي عبارة وكيزنا عامل دينا يعدى لي FFS دينا هذا يعدى لي سيدي. ترى كيف دينا دي ميليتون أبيع. أبيع 2012. أكل مدن زعما مدينة أكل مدن سي دي زيكس ميليتون دي FFS. يسأل بيع une des marques et puis en 2012 c'est des militants du FFS, c'est des ex-militants du FFS. Donc t'inquiète savoir par exemple parce que Ammar Ben Smichli, ليش نقول Ammar Ben Younes هذه هي تايوان نتاعي ساميبون avec des ex-militants du FFS. Donc c'est bien là, ça reste une question, toute celle-là. هكاكا نعم. هون زرارة عندها يقول الخصاص أميك تنقارب اللي الساكن الميلة الشمن يشافن ولابو دونك سي ان طرفر بوتيك تنقارب يقول ما يديش نعم لا بيع ساكن ماشي من هذا الموضوع الشمن سي ان طرفر لي ميليتون ديال FFS. هكا خاطر سي كيقولوش فاد فلاناكيا سي دي فيغور صراحة ما تسوي الدواكر وهكا ما تمتوالي ضاس كاملة ترقمان ناس كاملة سقارن واقي دا خابيث واقي ويهن واقي تاقيا ما توالي ضيق مضن إدي فغان إذن تساعد بوين قاشوش أماكن يخدم أماكن يغفى النومية نكوني نعمد نتكا ليش تجد خطر يا ربي فمغلي خطر دراسة اسم تاقيد نكاب شيء من دار الطفل خطر تقول شيرين كينيا أضرحها دار الباريناج يفان دار الباريناج يتسنادى بارتيان يتسنادى عينات دوار أظن تبرزم طاوان تاع زوجين جوجر فوطناش يعدى عيون بارتي قناس الفجر الجدي إيش الدوينس تايس رابيس وقت يفتنك القاعصون على الأفراق والإسلاميس مش الباريناج خلي تورا أقول بلي هالساكي بغاش يتفوطري جينا الوقت لي ميليتون كيدير فدان ستا طرابي سونكسيون عشان يدير فساكي يخدع بوندو 5 سنين نعليها سيدي يخدع بوندو 5 سنين أفوطير الزكارة دونك في بارتيكا أفوطاسكا بوطا ديال FFS ماشي مثلا كيما انتيريس مي باسكو لا سيدي خداعية لا FFS يديرو في خدمة دونك أفوطا لي بارتي دو بوفوار نكوني نسرى مدنا ويلو FFS كدلو يا سيدي ثقلت النظامي وكنا داغد فكنت مغولي نسن أميك يتولي نشغل خاطر نتولي كل تيكلتا ديالي وسحسب يا تيكلتي كمارا روح نغار تفرنين ماشي كلي تتبن يتتافن. إيه ترى هي شابة كل يوم كنقرا ترى تشكي خاطر تامي الدنيا تيسكان خاطر تهضر في تلفزيون عندي بولي FFS دوني بوان على سيدي فيروس خاطر صغير لو كان سعدان لو كان زرعان مش خدم من ديستي لو كان وعطاس بوغري في الشمال
زرع كمان يونا مكابر مليح ففاس يزال يخميو سي با البوبوليزم هذاك لا سي لا ميم شوز مي سي كوان كشمت لي فاكتور ديالها كشمت لانديفيدواليزم كشمت التريباليزم خاطر سيتي باغ اكزومبل ميتكا تلقى ولا سمع مطار لي ريزو سوسيو ديك هذه كومبين حكا بيرا بلا ففاس لا بلا سيدو و دي كونديدا لابيوي دي لا كومبين نعم خاطر داك الشركه بارد ما تفضل اون ريجيون تكسر السياسه لي كونديدا لا لي ستابيوي اون نوطا ريجيون وتسدها ونعطي لها جوستيس هذاك إذا البلاد ما كسيدين يكابر هذا اللي كيدير بيان الناس ديال الرجال نقشطه ديالي نعم هاد السلطات السبعة الكيوت أبارتايد داعا دوك الشوال ديالها تسدو وما يزرع سوا دي بكاير سوا دي تيزوزو يكابر ناكيا بارابار واش معنا تخدمت ندوس سوني با عطات دي تيستيسي دينيو عقلنا عميت داخل dans les élections يون مدي الدارع هذا ديميسيونير يون عندنا تكوين عندنا لاباس au niveau on a des directions هذا ماشي هو مدي الدارع dans c'est une contestation la base donc arrête le رسمي ديال وين كان في الشعور الميديا فوالا هكاكيا تنفهم قرات تقلر نحاوشي ستي ديال كلية وزريغا دا شو النظام الزمر دا سيدر نوض غفاينا كيكيت ولا وين يتخمم ضاف تفرادينا كيا ودا شو زريغ بليك سعد تيكسير اتيد فكاض اي خوبا راكيني فايقن تكال دي تفورت القبايل خاطر دنوثني دي مازالنا ودنوثني اكقدشن في الاخر نكوني سوق قبايل دي تمورت اتن وصواتر غورك ايوا كنا دا غدر نوض اكاكيا كرا يسوسات نحاوشنا اد نكفو تيمليلي كاكي بوسا لكن من تبع دايك الوقت صراحة دايك وزارة في ولا خويلي لا ولا اتصل التدريس ديال دي بروميس قد حصل بلا ساكيون تم نظرت دي سيكونسور ديال تخور طبعا جبنا الماقات سيزرا لحاجة مزور بيدا مقاط تشكل سميرات دول زيادة مقارنة وزارين ديال ياكين خطر الساكيون ما يفقر خطر كما شفت سميتنا نور ديال تحمل دا سميتنا طول دا دومي دينيك تاخد هذه السوالة بوليتيك نسالم يكون تخرجو قبل دونك نسالم ممكن نسدو هكا ادخل من خطر مليون زمير مقارنة دولا بليس تتوزار ما تجي خطر داكي بالنا اللي فاسي قاعدان فاللي عسى سيدي ويد فيرس نعاود اللي عسى اللي عسى اللي فاسي سيدي ويد فيرس خطر الساقي لا داشوجان لو فدان زيك دا فدان فكنت شفاعة زرعة كالطربان دي سات ما الطفل زيك دا فدان كي نطرديك تفرج هكا 97 FLM إلا يتفن كان ويس ثلاثة لو RND يتفن كان مزوارو لو FFSM كان ويسين يتبعد لو FLN كان ويس ثلاثة الساقي ما طفو الشباب لو FLN يسامبر خطر سنو كوفا دي تميزال بون دونك الساقي كان متفكر ديكزومبل لا ديكوفر لا نكشمك بازم نسوف الوكافة رجع نصدق عقرو قعدنا بارزونت دي بارباشا نعم يفوتك داس ان 2012 توظف لس تقريبا يبقى صار ماجوريتي راه دوك الوين خالصة خاطر مرة ما يقدر تجيب خاطر لاعب تقطع لي مانيس خاطر ماني ديمقراط بلا براتيكو لكن يجي زوان ديمقراط في بين تكون ديمقراسي خاطر خاص يغلبك دي فوا يغلبك فوا دراية تحكمه نعم دراية باسكو انا غنفكروك خاطر كاين بليزير فوقو خاطر ثلاثة فورماسيون ادنا وين نخدم الناس
باش الشباب وفين خلق الصالحة في لي بروجي بور ستركتور عائلات اشو سنيا ناس الساكين اشو الزمارة اسبروا بيض الشعب لا الدولة تقاوي شي ذلك نعم تقشف وقال دي شوف بقى ايدي لنا كثروا والصوزنا باش يتكنز ماذا لي زون كان بيستيريا باغ اكزومبل سورتو لي المدن القبائلية أطرح كانت الصور مقارعة أو مش تحديد جنائية لي بروجي كان نحقن وقيا ويحيى أكي قالوا قال ساشي كثاني راتب نس وزارة باش تدي بروكين دوك سصواب ليها واحدة اللي 5 سنين سيكي كسن سيكي راتب أوطون كي 11 دوك ثم علينو أسيدي نعم بالليها سورتو ولات نتزوجو أمير زهاجي ليها ففاس ليها سيدي البرومينات السفيد يس ليها فاد هكا أكيد نقاريات كنت زايد نثول عليه مرة الفوق ليها فعلا الساعة 7 لي زابيسيون نيفو دو تزوجو الساعة 4 يفكايد دونك c'est un bon début ça. D'accord, يفهم. C'est la même chose. يفهمني. Donc, je n'ai qu'à ما تروح dans les têtes de l'extension, malheureusement, la plupart c'est des dissidents, les partis qui sont FFS soit RCD. Donc c'est خطأ مثل الحاجة الغشي قدر نذهب نسير الحاجة. ثانيا لا نروح يكون دي طاقم دي رانديو نروح يسود اسمي هو هي ثلاثة qui j'ai rien à voir avec les rendus وحافظ حوايج بارتي بارينات تبدا سميث وين كتقيم على قزايمير كتخرط هكا باين الولد ماش زعما تواتسو كذا ندير بيتسافرين دي فيسبوك لا ليست دي رانديو غير ندير كي خلينا بالرابور المايك دونك تسبوت دو لا فورماسيون بوليتيك ولاش اسمع لي يعدي اسمع لي يعدي تقول بلاصه العشاء ولا جوست كان هكا سير في الناس سير ثوره الظلام ملي تحكوا باغ في الله تغير فرحه تنادي لا بارتي تنادي دونك عيا دي لا جيستيون عداد تنادي لا بارتي من باريني فوالا راح يولي ساكن هو الفلان ادوفتي مون دو راندي إيطاليا فوالا avec la politique, c'est des syndicalistes روحهم فوالا. إذا الغاشي ذا جديد السنالة يعدى يفدد avec l'alliance الضرواني عندنا كل تقبلية يعدى الباب بيسي. إلا الغاشي كان لنا بروك الحمد لله كاين هكا كان لنا بروك ذو ذاكو 2012 يعدى 2013 الكونغرس ويحيى يتشاسي بلانطاس كونسير ناسيونال يراندي. فهمتي؟ Donc, ils sont récupérés, après ça, à travers les stagiaires pour s'implanter. À ce guerre, normal, c'est que par exemple, les militants du RND, les Réoualiens, par exemple, le mec qui est Réoualien, les surtout de la chaîne, c'est une certaine rachée. الحمد لله إذا نعلم في بالنسبة للجستيس بوت 127 الساكنة تفضل تغيوان في زوجو ببوستر الحمد لله على السنة المثالية. Donc c'est pas vrai de parrainage, c'est que ça des militants. نعم نك بغير كان ديني غيكو باراكيني لافاس اللي غسيدي ذراوانا الدكلن سيادة ساوتي وكان اطفن النار اكني لاقدي ثمر في القبايل ماذا قلا يبدد لي غسيدي دي مقلع لافاس ادي روح هادي بدن دا النظام يوكان ويد لافاس ادبطن يوقع في لي غسيدي دي مقلع دي الاربع نتيرات كيف ادي بدلو لافاس لي غسيدي لاق ادي جبدي ماني السنا يوكان امغناس ناس ادفرنا نويد لافاس أكن أضبطون لي زابيسي نعطي وانينا دي بوي رسل وتجنرا الشقايق يوضون يوكنا ديكشن وإلا قرا الجنم كان إيشنقا أرغدش من سنرا تاقي كان
دوك سيدي ديال باسكو نزرع كل يوم الساعين لا رميت ويفندي جايني لناكا نعم دولا يبقى يعني ساقا يبقى لادفيرسير خاطر دولا إذا لادفيرسير أحسن سان كونكيرون إذا نيمي بوليتيك نعم والله خاطر تقول يبقى نخلص ديفيرونس لا يوم أحسن أحسن ما نقدر أكيد ما راح نخدم لين كورس دونك ياخذ يوم كان كلاسنا مزوالو هكا دونك الحاجة دونك فاش كتبغي لا كونكيرونس اللي قدام دوك وين تيكون مبروك عليه مي بروبليم شكون تمعقد انا فيزافي ليرمي بوليتيك هاتاكي مرة تفوت تزرع مع ولد راسي فريتزو مرة تفوت كاع عايشين دولة بلد بريد ولا انا عندو بارتي مع مرضون زوينة دونك تسافوه هاتاكي باغ اكزومبل حماس يصور راه باللي حماس كواضيين بكراسيون دوزيام بوزيسيون ليجيسلاتيف سي لا ميم شوز دي درع بن خدام هذا شو خاطر تشكيلهم ستارت ديال لي زادفيرسير بوليتيك عقول هذا اللي مينو ديسفايدي نعم السلام عليكم تشجعني قماض نظام ويدا كيف نسعن كاسين كان ماركي ماس محمد كليماهي دنتي تشجعن ويديا يسعي هكا يشجعي دنتي زيوزو السلام عليكم نبقاي توبيرت ولاد مثني هذا غدرنو نسال نسعن غير غورصن ايوا كان اثني دنسي وذاك كي سعيد لا سكن كنت حاولت كنت محسوس بولا مش نولا في فيلم جامش عدن ده شو كده فرحت من ده شيء كده نعم خطر ساكية الكوميونيكاسيون اوفيسيال ولاش السكة صعبة دي سيت اوفيسيال دي بارتو صعبة على لي ديربا دونك مالوريزمون ومزرون بلو كانت أدرى خدمون ديتاي في ليسونسيال ديال البارلمون داير يدان l'UFFS يوعد تزوزو ربيوي يعاود يوحش الناس دي بكايات سي لا ميم شوز l'UFFS au niveau de تزوزو يساعد لو كومبي لو سي دي ساعد 18 au niveau de بكايات سميس دونك FFS يساعد 19 سي دي ساعد طريق توجد سنة بلا ستاريز الطاعة يوعى الشيطة دونك FFS يوعى لساعة 5 تابيسي RC يوعى لساعة سنة دونك يوعى التفير au niveau national وزارة الساعة دونك اللي كيساعة لها FFS بلي ساعة يغبيسي يقوليها للأولاد دو تيبازا نعم يساعد على دي ناصيرية ربيسي وقال في ساعة طوز ربيسي يكون ساعة سنة يدب الساعة يوم قاس بالعدل جيجي يبوي يود يقوم البواقي يبوي يود يمسيدا يبوي يود يبوي دارني القبعة سلحية سعيد يبوي دارني ثغي وانت من القبعة لكنتينا نبولوغين سنتوجان تلقى الجيران دونك ولدي معيشة صح دي الجي بي 7 دونك 7 اللي صافي وعلى خاطر عبيد دايما كنت نحوش دي سوناتا دونك يبوي على البليان يبوي بولوين يبوي باب الواد يبوي واد قريش وزهر اسمي الساقي ما كارين انا شو الساقي مغارية وزهر باسكو متاسد كذا ما كارين انا شو البرج البحرية ناكل باب الزوار هكا on est fait que c'est طلعت سميس on est وين بارجي تلوت الحاجة هذا نسوس سي كو دي لا ليست ابيوي دي بكايات لا ليست ظاهر مسمن لونسيان مير نتيبان يبوي 5 سياج ظاهر هكا ستابيليتي ديال سكابان كان طابون 20 دولار كان طابون 10 مزوسيف كان على قال donc autant que les indépendants sont 5 sièges au niveau appuyé de Gaït. Peut-être qu'il y a un tabou, il y a un ségué, il y a un dire, à quel valeur, est-ce qu'on même ils achètent les gens de la société, peut-être à travers là,
ويسن مي مازالو سينا لاغريمون هات سي دي ديسيدون لو اف اف اس سينا يدفغن مدن نيثني فرنان غيثني اختارن تن شكون سننتن خاطر وانا الدعايه الوطاعات هكا كان الطابور يساعدته في البكريات يعشى في لي زابيسيون يخدم الكومباني هكني لا خدم الكومباني اللي كيما نظاهر وظهر في السمان دونك تزمرت نعدت فلاس بلي ولاش كنقارن بها بيسي دي شكل هو فولونتي دي شكل ديال الحراره هو كان تكسر لي بونطونطاي كي تسد هناكا ماشي لا وصغير خاطر التليباليزم هكا يبقى سد يعيا باسكو سيدي راه شي عيان دايما تصفط كان يون خاطر مستدارتي ونا باسكو نقولو لو خاص ديري نعطيني كاين نفرو خساره دونك دير الوقت ما كنتش تقعد تنطارو الساكي بيربيسيون والخريبان وقت الناس ودعا طونطا بلي يعطى الناس يعطى سونكسيون هذا يروح دونك ستان بيها سي الميرو اكزومبل فوالا تنمير تمقرانت سعيد غاف إيسال الناقينيا أثان مازال دنملين تقوساني دي سدون دي تدويلين النظام أسنيني كان يمسفلي ذا نظا غارجون نسكادي لهنا نسعى يمني نفقيا أك جاد كي تشادي مسليين أنواع نفقيا كيا ذا شو بخدم إيوا كنا ذا غارجون أسكادي لهنا Donc, oui, je suis un parce que c'est un prof universitaire, en même temps c'est un militant politique, donc assez bien connu à la vraiment candidat. Oui, des singes, c'est des intellectuels, et au Canada, dans l'Allemagne, c'est bien, le Hous, l'élite, les intellectuels, j'ai venu m'enseigner de ça. Donc, c'est à travers des sujets, par exemple, les enseignants universitaires ou les chefs de Michel. Les sujets, c'est les enseignants universitaires ou les chefs des comités de village. C'est des intellectuels ou les chefs de la société. Donc, c'est bien, c'est la connexion entre moi et qui avec une certaine connexion. نسمع تسيرو ولكن ولد يسير دعوة قاعد تفكين سقسين عاد تفكين كي توالد مسات باسكو داخل اليونيفرسيتي كدا يولا سيكي دي ستوديو يولا النيفو اون دو الصاو قاعد تمشي في كل الدنيا فوالا هكا تنمير تمقراتي هي تحضر مانيك واسنيني يوكي ويد تيدي داغ ديوالان ويداك ايدا ديسلان هذا ونفكسي هار ازكا من دار سيري مير نتجايون لهنا الخير وبقانا خير